السلام السلام. اليوم ان شاء الله عنا recette نتاع كسكسي بالعلوش. هنا عندي تريفات اللحم، ماهمش كبار وماهمش صغار، باهيين. قررت نعمل بهم كسكسي. هوني عندي تريفات اللحم علوش، حطيتهم، قصيت معاهم بصلة، حطيت فلفل احمر حار وملح وفلفل اكحل، وحطيت مغرفتين طماطم باهيين. لهنا ندخل اللفاح والطماطم في بعضهم، نفوح اللحم بالقدا بالقدا. نتوما تنجموا تفوحوا اللحم قبل بساعتين، هو ماذا بيك واحد يفوحوا قبل بليله، يبيتوا في اللفاح نتاعو باش يشرب اللحم العلوش اللفاح نتاعو الكل. هنا كيما تشوفوا خلطت اللحم بالقدا. توا باش نبدا نطيب في المقفول نتاعي، حطيت كمية محترمه من الزيت وباش نقلي قرينات فلفل باش يسيبوا المطعم نتاعهم في الزيت. ما عنديش فلفل اخضر، عندي قرينات فلفل احمر حارين نقليهم، ما يطيش شي في الكوجينه. نخرجوا كقرينات الفلفل، ولهنا باش نحط اللحم متاعي في نفس الزيت اللي قليت فيه الفلفل، نخليهم يتشكشكوا بالقدا مع بعضهم، نحركهم. ومن بعد اللي بقى في الطنجرة bien sûr باش نحطه وباش نمرق. اكل الماء، اكل الخليط اللي بقى في الطنجرة حطيت عليه الماء ومرقت به الصوص نتاع الكسكسي نتاعنا. هنا نعملوا لهم تحريكه صغيرة ونخليو اللحم يطيب على روحه. هوني انا déjà entre-temps حطيت الحمص يطيب، حمص في ماء عادي، شوية ملح وشوية كركم، خليوه يطيب على راحته تو يهبط زبده. هوني عندي كسكسي العوله، حطيت عود قرنفل وباش نحط شوية زيت وباش نحط شوية ماء. انا لا نزيدو لا كركم ولا نزيدو لا ملح، خاطر déjà هو كسكسي علا مالح. نبثثو بالقدا بالقدا. لهنا نفركو مليح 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 الكسكسي. déjà زدتو الماء هوني، نبثثو مليح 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 لين يشربك الماء والزيت ويتفرك، يجي كل كعبة وحدها ما شاء الله. صلي على النبي. بعد ما بثبثت الكسكسي متاعي بالزيت والماء، نتفقدوا الصوص وتو باش نحطوه يفور. هنا شادة التليفون بيد ونحط المغرفة بيد، donc بس نحط بيديا. لهنا نعملوا الحفرة الشهيرة في الكسكاس باش الكسكسي متاعنا يفور. à propos الكسكسي ما يفورش برشا، راهو تفويرتين. هنا التفويره الاولى هبطتها، نسقيه بالصوص نتاعو. انا ما نسقيش الكسكسي بالماء جملة بين التفويرتين راهو، ونفركو بشوية بشوية يجي شارب الصوص نتاعو طايب في حقه ويجي بنين يهبل. هنا نحرك فيه. توا رجعته باش يعمل التفويره الثانية. بين التفويره الاولى والتفويره الثانية même pas درجين راه. هنا c'est bon الكسكسي نتاعنا طاب. لهنا حطيته في الشقاله اللوح نتاعي، حطيت شوية فلفل الاكحل، نجمو تزيدوا شوية سمن شوية زبدة، انتي وشنية تحب، كل واحد اش عنده في الدار. بحكم انا ما عنديش ما عملتش. هنا بديت نسقي في الكسكسي نتاعي، شوفوا الصوص كيفاش خاثره محلاها. نحركو نصبو بشوية بشوية الصوص ونحركو في عقله، خلي يشرب الكسكسي الصوص نتاعو في عقل عقله. نحركو نفركو بالقدا بالقدا ونزيد بشوية الصوص نتاعي. كاين حسيتو شايح نزيد، كان حسيتو ça va ما نزيدش. déjà هنا تبارك الله مصلي على النبي جاي بالقدا، خليته يرتاح شوية. وتوا باش نحط تريفات اللحم تاعي، déjà ذابو طروف اللحم تاعي ذابو في الصوص. نزين شقالتي نتاع الكسكسي باللحم والحمص. لهنا ما عملتش كسكسي بالخضره، عملته juste لحم وحمص وزبيب وفلفله كهو. حطيت الحمص نتاعي déjà ذايب زبدة. توا باش نحط قرينات الفلفل وبنة الكسكسي في شقالة لوح والعيلة كلها ملمومة. وتوا باش نزيد كعبات زبيب. كعبات الزبيب هذوكم غسلتهم بالقدا ونفختهم بالماء نتاع الحمص راه. زيتهم في دقيقهم. هاوكا هنا c'est bon، كسكسي محضر ما شاء الله، مصلي على النبي تبارك الله. قصيت معاه سلطة خضراء. هوني لولو مامي في كسكسي متاع ماما. قلت لكم هيا وبسم الله، سلام.